فلفل تيفي سلام وسناي أبكلو كرنعات عالم بمخوان مدبات فلفل تيفي تكاتاتولو كبراتن كبرانن كميتخونا نلومون كم تلمود زتفلالي مدبات حيزنا متئنا لنا اتم مدبات انتاي مسلو حبيرنا نكتاتل كبرانن قديمه زقربلكم كبرانن تخاتاتلتي اب مبرق افريقان قرن افريقان زلعله باطيرا زوننا هغرات ازي زوبا بمعكنتي ارتي وطي زلو اوانوي حبريتا نابخوم يبل اب 10 درجه تسريع زلا هغره صوماليا نحد دولار 31,847 شلين يشرف اب تاشعي درجه زلا سودان حد دولار 4,645 سودان باوند يشرف اب شاموناي درجه زلا هاجر اوغندا نحد دولار 3,760 يوغندا شلين يشرف اب شاوعي درجه زلا هاجر تنزانيا حد دولار 2,590 تنزانيان شلين يشرف شادوشاي درجه زلا هاجر ديمقراطية ريبابليك كونغو نحد دولار 2,375 فرانكا يشرف اب حمشاي درجه زلا هاجر رواندا نحد دولار 465 رواندا فرانكا يشرف اب ربع درجه زلا هاجر جيبوتي نحد دولار 177 جيبوتن فرانكا يشرف اب سالساي درجه هاجر زلا ايثيوبيا نحد دولار 156 ايثيوبيان بري يشرف اب كلاي درجه زلا هاجر كينيا نحد دولار 130 كينيان شلن يشرف اب قداماي درجه زلا هاجر ايرترا نحد دولار 15 نقفا يشرف زي لعلي لك قربلكم زصنحخو كاب منشي تي ار تي استباله وانا حبريتا زمحلالف منشي حبريتا يو قصيلنا بكال مدب كبلكم دغي مسناي مكتتال زحقوس زينا سلسته تصاوتي هاجرايت غانتا ايرترا اب عيني كلوات غبصي اتيوم كم زلو مسناي غبص ليك قربت زلو تنتاني سبورت عبد الرزاق ياسين اب نايلومي صحفو حبيرلو عزيز حقوس زينا يو مع اسز راي مسناي تحت 10 عمت هاجرايت غانتا كعس اغري كصمبرو صاوي زصبي زلو ايرتراويان زمبقلم تصاوتي كعس اغري زمريهم زلنا زي اما اكل مسلطني مانشستر يونايتد تحتي 17 عام زسلطن زلو يل حلفو كم ون تحتي 18 عامت مس فرنساويت كلب موناكو زصاوت سيراك بين كم ون ناتنائيل ابراهام مستحتي 18 عامت زصاوت مس كلب هوفنهايم كم ون ود 19 عامت اما اكل مكلخال زصاوت مس فرنساويت كلب موناكو تحت 17 عامت افدون محري سلازي اناخا ابز تفلالي حبريتانا كم نحبرو زلنا هاجراويت كعس اغري غانتا ايرترا مصايا بروهن صرونيو روح الزخري على تلدتي قبرلكا بيني جغنا ايرتراوي بروفيشنال تقدماي بينيام غرماي 31 مغابيت مبل 26 عامو مليو الله روح الزخري على تلدت دمان من يلو قدد مشكلتا تصاورنت زحتت اهلاقي عينت سبورت بمخانو رأس خوخوب كتكون بدرجه عالم كتعوتن انت خوينكا اخل عدمه كهلوكا الله انت وحده 28 عامت كتبصحلكا بينيام غرماي جن ود 26 عامت قدم مخالو كاب زمزغبوم كاب بحري بچلف عوتاتو اب جراند تورات تعويتو اب وورلد تور سعيرو اب شامبيون عالم ميدالي انطلطيلو اب كالوت رئيس كواخبتي زكافولون بروفيشنال وددرات صبلليلو كابزقت إلون نبهغراوي قدات كبلكم اترميس نابورحي امريحا كلتا ميازيا كلتشحن 26 علم بعب تصفاق تصبيو زصنحت اترميس دابل استبهال التاريخاوي تلوغ جوجل ناسا كما اكل طفر كندي بعوت بريرا زي دحري 5 عامات مالت كاب 1972 دحري بروجرام ابولو نفلما غزي دق سبات زصعنت منكركر ناب كباب ورحي استغعزتلو فصاميو اتوم ام منكركرا زلو 3 امريكاويان حدا كنداوي طفرتنياتات قداماي ريد ويزمان ازازي اتلوخ كالاي فيكتور غلوفر بايلوت ناب كبابي ورحي زغعز زلو فليم صليم سب سالسيتي كريستينا كوك سمو يالوخ ناب كبابي ورحي اتغعزلا فالميتي غولنستيتي رابعي جيرمين هانسن كابتكال طفر كندا ناب ورحي زغعز زلو فالماي زي امريكاوي قصيلون كبران تخاتلتي بريزيدنت اسياس افورقي اقديمو زهابو جيوبوليتيكاوي قلولا ماكلاي مبراق استراتيجيكاو تنتنا علماو صعبيناتن بلكع 100 تاويت كم زهرمه بزي لومي بريزيدنت دونالد ترامب زهبو زلو غازيطاوي مغلصي خترداء تخل امريكا اما اكلاي مبراق زلا انكو مخنيات صقاتات نمسراق مخانو امينلو لكع كمتي افينزويلا زغبرو اب ايران ندارين موساد طراي كم زدله بغلص اويجلو قدمو ورحي بريزيدنت اسياس افورقي انتايلونا نيرو صوري حصينت
نزارم منتي بزي دوكترين زي وي بزي سرت امنت زي تدريخو خوسد سقومتات كوسدوم سقومتات انتاع امريكا عباي كتكون وحيال كتكون منتي انتاي خوسد خيل انتاي قبر خيل قنعدي قنعل إلا نبتنتانيتات كنا نعطو كوسدو زخيل سقومتات انتاي مسل إلا نزارم نخيل هجي زي أخال أيتي ترم أتيواز له 4 عمت حنت عمت كودي لا تعالى 3 عمت تريفان الله تقدام أيتي ترم قاب كل تشان 10 سنة جمرت ك انتاي غيرو الله دحري الله 3 عمتات و4 عمتات درجة تخسيرانين دحريو بايدن مسيو بتناي قدم أكايداون ناي واشنطن ناي صعدا غزا انتاي امصين دحرينا اتن اب كلتشان 16 سنه تبغسلنا اب تقداميت ترم زمصالا كي قصلا تخلفن حجي تن تريفن دلو 3 عامات يقصلو نتي نعود الرأيو امريكا عباينا مغبار سقومتات اجي لزوم زوسدو زلو سقومتات واي توم زوزو تورو دلو ناوتي تولز انتاي مسلو انهم زارن نخيل كم عبنت ناي فنزويلا نوسد ناي فنزويلا سقومت توسيدو اب فنزويلا انتاي صلوا خمس خيل اب لاتين امريكا انتاي صلوا خمس خيل بعالم درجه انتاي صلوا خمس سيتال نسبه عبنت ناي فنزويلا ترايديو ناي فنزويلا اسك بغبر توسد سقومت رينا تمسمس ناي حشيش كونتروباندو تباهيليو جي دهرنا مادورو مچواي تاو غداي دارغا نقامه تخيد الله انه نزارم نغيل نابي قصعت قصلا فنزويلا ترايدا اخاليت فنزويلا تراكونت امتا تو هبلن الله جرينلاند لا بقربات مالي دربلا دلو بقصالي كندا لا نرسا مكسيكو لا كوبا لا كولومبيا لا بنما لا زين مسمر دلو عين كاونا وبز قربانا الحرمصينا ايران الله حجي زربلا دلو سلازي وتحضروا سقمتي توسط الى امريكا إلنا بزي نايماغا دكتورين كومدا مساله سقمتين دحر توسيدو جرينلاند صباح نقول تايك مسل لا دنمارك نا اوروبان تاي سلوا قدفيو كما صلوا ايو ناي ناتو زمدنا ناي وشتنا يدقل ناي مكسيكو ندحر كومو دفيو ناي كندا وندحر دفيو انتاي سيلو خيل كخون خيل ديو تعبيناتو كيتحسبوا تقومتات كوسد كال ديو ناي مكسيكو ناي بنما ناي كوبان درون كوبا سقومتات مسناي فنزويلا تاساسيرو وسدالو ناي كولومبيا خمو خونالو اليوم عالماوي امتاتهم انتايو دار قصيلهم كمز قصيلهم صباح منالبات ايران كتوقع عند حرته بهايلو ايران توقع انتاي كمصخ الا بخبابينا بقربه خنريو نخيل ابروحو دلو جن كاب جرينلاند جميركا حساب على كولومبيا تتوسيدكم عينه سقومت انتاي كمسل خيل زحجي بحيلي مؤدب بلو زغون سم كتبات غيرها ابتي ماغاز بعد دكتورين يسرحلو دلو طول يو إلنا ونصدر ابنا نسوت رايغنا يكونن امريكا حيال وعباين مغبار وخمزيهم عين السقومتات رايده كونه نن بينهم امتات ذهبوا توزدو سقومتات الله ترامب أموداتان إيران أقللو رئيوا كم زنبرة أمينو قدم خوينات دحري 3 معالتات كوداي إلى حسيبا نيري ناتي قمت كوم إيو نيرو حجي 3 معالتات أبكينات غيرنا ألنا إيراناوين ناي معراباوين إمبروتوري عبلل قبت نعقد طفشنهم أقالي عطو مالا كابزيك نمهارو زلنا نتسلا إخافت إمكا أقليلك أيتر أيو I said, you have 2 old broken down aircraft carriers. You think you could send them over? Oh, I'll have to ask my team. I said, you're the prime minister. You don't have... No. I have to ask my team, President. My team has to meet. We're meeting next week. Oh, next week? But the war already started next week. It's not good. The war's going to be over.
in 3 days. My prediction, it turns out. By the way, do we have the greatest? ቀጽሉን ፕሬዚደንት ትራምፕ ንመራሒ ፈረንሳ ዓርኪ ህፃን በሻሻ ይዝልፍ ፕሬዚደንት አሜሪካ ሎሚ ኣብዛሃቦ ጋዜጣዊ መግለጺ ንመራሒ ፈረንሳ ማክሮን በግልጺ ሰበይቱ ካብ የማን ክሳብ ጸጋም ምንጋጉ ስለ እትወቅዑን እተፈራርሑን ምሳና ከዛራርብን ክሕግዝን አይደልን እዩ ክሳብ ምንጋጉ ዝሕዊ ሰርጌንቲ ትራምፕ France, then another one, boom. And she's like, she was ready to go. She walked back to the corner. She said, I've never been hit like that. Still recovering from the right to the jaw. And I say, Emmanuel, we'd love to have some help in the Gulf, even though we're setting records and knocking out bad people and knocking out ballistic missiles. We'd love to have some help. If you could you please send ships immediately? No. We cannot do that, Donald. We can do that after the war is won. I said, No, I don't need after the war is won, Emmanuel. Many of them said, we'll be there after the war is complete. ቀጥሉን ፕሬዚደንት ትራምፕ አሜሪካ ኣዝያ ዓባይን ኣውጋእ ተጸሚዳ ኣላ ንናይ ገዛእ ርእሳ ህዝባ መዓልታዊ ክንክን ሜዲኬድ ወይ ሜዲኬር ክትሕዝ ኣይከኣለትን በአባሃሉ ውጋት መጀመርታ አሜሪካውያን መወዳእታ አበይዳ ኣለኹም ተጣበቕቲ ሰብአዊ መሰላቲና ባህልቲ ቀስ በቀስ ናይ ምዕራባውያን ኢምፐራጦሪያ ዓብልል ገብት ዲሞክራሲ ናዕብን ጎንጽን በጉልባብ ኩናት ዕርቃኑ ተቃሊዑ ሙስሊምነት ተቃሊዑሎ ይቀነልና ኢራንን መግለጺ አውጽያላ ኢራን አሜሪካ ዘቅረበቶ ናይ ተኽሲ ዶው መባል ሕቶ ከምዚ የለ ገሊጻ ፕሬዚደንት አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ኢራን ናይ ተኽሲ ዶው መባል ሕቶ አቅሪባ ክብል ዘመሐላለፉ ሓበሬታ መሰረት ዘይብሉን ሓሶትን ምዃኑ መንግስቲ ኢራን አፍሊጡ ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ኣብ ናይ ትሩዝ ሶሻል ገጹ ኣብ ዘስፈሮ ጽሑፍ እቲ ሓድሽ ምሕደራ ኢራን አሜሪካ ናይ ተኽሲ ዶው መባል ሕቶ ከም ዘቅረበ ገሊጹ ነይሩ زحقوس بسرات كم مصوب ستور بمخنيات أود أمت عبينا يمقدال واقع غيرنا ألنا سلازي أو ويب سايتنا ويدما كاب أبلن جوجل بلاين داونلود بمقبار نزاتر إيوازن لكم أبليكيشن نمقربكم أزماركم صدراكم كوتاسنا عركم حزاون يخون ناود أمت أباقي عطال أسبيزا كم أغون نا إلكترونيكس أقعد قريبنا جوبا نبلوكم ألنا أبزتفل علي هاقرات زلكم بزيتري إيوازن لكم كترخبنا خمت تخلو داقيمنا نحبر بفلاينا بهاقرات أفريقيا قتلوكم مسترليو كم أبنت إيرترا أوغاندا بمغنيات بزي عبيا هايمانوتاوي بعال زتصنح نايواغا مقدال غيرنا لنا سلازي أو دعمتنا بزبلتن بزمعرقن محلاف تتكمتي موصوب ستور نخون بعبيون كم موصوب ستور عبهي يابتداليلكم هالو كم $150 لعلي نتغزو عماويل برومو كود فلفليلكم مستأتو عبينا مقدال واغا عدل ألوكم سلازي هاي إذا عدل كيملطكم كيملطكن نتقم تتقمو يتقمو بزي كازي مصوب ستور كساب 4.8 ناي عقبت عماويل one of the highest rating of Google Play of App Store نزلو تكاليو مريتشاهم مصوب ستور يكون ካብዚ ቀጽለውን ኩብራትን ኩብራንን ተኸታተልቲ ሞት ብልጽግና ተጋሂዱ አመላ ክልል አምሐራ አንጻር አቢ አህመድ ሰፊሕ ሰላማዊ ሰልፊ ካይዳሎ ህዝብን እየገደሉ ምርጫ ማለት የህልም ጥጃት ነው ሰላም ሳይኖር ምርጫ ሊኖር አይችልም ብልጽግና የመሬት ተላላኪ ነው ኣብዚ ሕጂ እዋን ህዝቢ አምሐራ ዝገልጾ ዘሎ ብልጽግና ናይ ኢማራት ተልኣኺ ብምባሊ ዝግለጽ ዘሎ ሰፊሕ ተቃውሞ አንጻር ስርዓት ብልጽግና ኣብ ክልል አምሐራ ሩም ስርዓት ብልጽግና ብሰንኪ ዘይብስለትን ዘይክውንነታዊ ባህግታትን ምስ ኩሎም ጎረባብቲ ሃገራት ተተናኺፉ ካብ ዕስልኡ ተፈልዩ ኣብ ጎልጎል ዝወግሖ ዝብኢ መሲሉ ቀባሕባሕ ይብል ኣሎ ገሌ ካብቲ ዝበሃል ዘሎ ኣብ ክልልና ምርጫ ዝበሃላይ ክግበርንዩ መንግስቲ አብይ አሕመድ ኣይውክለናን እዩ ሓደ ስርዓት ህዝቢ ኣብ ልዕሊ እምነት እንተ ኣጥፊኡ እንታይ ማለት ምዃኑ ኩላትና ንፈልጦ ኢና አብይ አሕመድ ወጣን የምርጫ ሰበብ እንዳገኘን አናነግስም ኮሎኔል ይበቃል
ስለዚህ በዚ ዝርኦ ዘሎ ኩነታት ናይ መጀመርያን መጨረስታን አብይ አሕመድ አብ ክልል አምሓራ ህዝብ አምሓራ ምጽናት ዘርኢ ተአውጅዎ ቀትርን ለይትን ብድሮን እንዳተጨፍጨፈ ፀሐይ ተዓርቦን ዘላ አርሜናዊ ስርዓት አዲስ አበባ ልኡኽ ኢማራት ኮይኑ አብ ልዕሊ ህዝብ አምሓራ ንዝኸፈቶ ዘይፍትሐዊ ኩናት ክስዕሮ ምዃኑ ጥርጥር የለን መቸም አብ ክልል ኢትዮጵያ ዘይተነገረ እምበር ዘይተገብረ የለን ኢትዮጵያ አብ ሞያሌ 6 ሰባት ተጨውየም ኣለዎ አብ ከተማ ሞያሌ አብ ዝቀረበ እዋን 6 መንእስያት ብሓደ ኢትዮጵያዊ ተጨውየም ኩሉ ዝነበሮም ተዘሚቶም እቶም ካብ ዘባ ከምባታን ሃዲያን ዝመፁ መንእስያት ድሕሪ ነዊሕ ጉዕዞ አብ መናኸርያ አውቶቡስ ምስ ወረዱ አቡንጃ ዝተባሃለ ሰብኣይነቶም 6 መንእስያት እትድቁስሉ ሙቹ ዓራት ኣለኒ ብምባል አታሊሉ ናብ ሓደ ክፍሊ ኣእትይዎም ድሕሪኡ እግሮም ኣሲርዎም ፀንሑ እቲ ሰብኣይነቶም 6 መንእስያት ኣብ ሓደ ክፍሊ በይኖም ዓፂ ኩሉ ገንዘቦም ቴሌፎኖም ንብረቶም ወሲድዎ ኣብታ ፀባብ ክፍሊ ብዘይ መግብን ማይን ንሓያሎ መዓልታት ድሕሪ ምጽናሕ ንወለድኹም ደውሉ ገንዘብ እንተ ዘይኣምፂኹም ለይ ህይወትኩም ኣብ ሓደጋ ኣላ ኢሉ ኣፈራሪሕዎም ኣብ ክልል ኢትዮጵያ ዘይተነገረ እምበር ዘይተገብረ የለን ቀፂለ ዘቅርበልኩም ውን ካብ ምግራም ሓሊፉ አርምም አስደምም ዘብል ተግባር እዩ እዞም ኣብ ቪድዮ ንዕዘቦም ዘለና ኢትዮጵያውያን ሰረቕቲ ሽጉርቲ እዮም ተረዲእና ኣሎ ክቡራትን ክቡራንን ሰረቕቲ ሽጉርቲ እዮም እዝነይ ድዩ ብሓቂ ኣብ ወረዳ ክልተ ኣውላዕሎ ጣብያ ገንፈል ቆሸት ቆሪረ ልዕሊ 100,000 ዝግመት ፍረ ዘርኢ ሽጉርቲ ሰሪቆም ከምልጡ ዝፈተኑ ሰረቕቲ ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ኣትዮም ኣለዎ ዘገርም ኣይኮነን ንዕኦም ምክንያቱ ኣብ ኢትዮጵያ ስርቂ ስራሕዩ እንተ ተታሒስካ ከዓ ገበን ዝብል ኣባህላ ዝዕበዮ ሕብረተሰብ እንታይ ፍረ ክትጽበየሉ ትኽእል ውፅኢት ናይቲ ዝጎስጎስካዮን ዝመሃርካዮን ኣተዓባብያኻ ከምዚ ዓይነት ተግባር ክትርኢ ከለኻ ንዕኦም ኣየስደምምን ንዓና ግን ኣርምም የብለና ስርቂ ነውርያ ኣይኮነትን ድንቂ ብስርቂ ኣይርከብን ሕልፈትኹን ጽድቂ ስርቂ ነውርያ ኣይኮነትን ድንቂ ብስርቂ ኣይርከብን ሕልፈትኹን ጽድቂ እዛ ካብ ግዜ ናብ ግዜ እንዳኸፍኣን እንዳሓሰማን ትኸይድ ዘላ ክልል ኢትዮጵያ ናብ ምፍርራስ ገጻ ተምርሕ ከም ዘላ ዝበዝሑ ተንተንቲ ፖለቲካ እዚ ዞባና ዝገልጽዎ ዘለዉ ሓቅታት እዩ ከም ንሪኦ ዘለና እውን እቲ ሓቂ ንሱ እንዳኾነ ይመጽእ ኣሎ ኣስተውዕል ናብዚ ስዕብ ከባቢታት ኢትዮጵያን ዶባት ጎረባብትን ምንቅስቃስ ሓደገኛ እዩ ተወዝ የለን ይበሃል ኣሎ እተን ሓደገኛታት ወይ ከዓ ምዝዋር ምንቅስቃስ የብለንን ዝበሃላ ዘለዋ መነመን ይመስላ ናባኹም ከብለን ክልል ትግራይ ክልል ዓፋር ክልል አምሓራ ክልል ጋምቤላ ክልል ቤንሻንጉል ጉመዝ ክልል ኦሮሚያ ክልል ሲዳማ ማእከላይ ኢትዮጵያ ደቡብ ኢትዮጵያ ደቡባዊ ምዕራብ ኢትዮጵያ ዶብ ሶማሊያ ዶብ ሱዳን ደቡብ ሱዳን ዶብ ኬንያ ዝኣመሰላየን ጽምብል 8 ዓመት በዓል ሲመት ብልጽግና ንመን ክትቅሽሽያ ብልጽግና ኣብ አዲስ አበባ ተሓፂሩሎ ክሳብ እታ ናይ መወዳእታ ግዜ ትመጽእ ህድማ ንቅድሚት ከዓ እዚ ዘሎ ኩነታት ካብ ዝበኣሰ ናብ ዝኸፍአ ናብ ደልሃመት ገጽኡ ዝኸይድ ዘሎ ህድማ ንቅድሚት ሰልበጣ ሓሶት ምድንጋር ከምዚ ዝኣመሰለ ኣብ ታሪኽና ኢትዮጵያ እውን ተራእዩ ይፈልጥን ፈረንሳ ምሳና ኣላ አሜሪካ ምሳና ኣላ ኣጆኹም እዮም ዝብሉና ዘለዉ ኢማራት ምሳና ኣላ ናበልካ ዝግበር ዘረባታት እዝን ከምዚታትን ዝኣመሰለ ፕሮፓጋንዳ ክእረም ዘለዎ እዩ ንኣሜሪካ ክንከስስ ኣይኮናን ንኤውሮጳ እውን ክንከስስ ኣይኮናን ከምዚ ዝኣመሰለ ዝንቡዕ ፖሊሲታት ዘየድሊ ቅልውላዋት ናይ ዞባ ክፈጥር ዝኽእል ቃልናን መዝሙርን ክደው ክብል ዘለዎ እዩ ከምዚ ዝኣመሰለ ሓደገኛ ቃልና ከምዚ ዝኣመሰለ ሰልበጣ ምድንጋር ደው ክብል ዘሎ ዋና ጸሓፊ በፂሕዎት መልእኽቲ እንታይ ኢሉ እንታይ በለ ናይ ግድሸናኒ ኣብ መወዳእታ ግን እዚ ናይ ዓቕሊ ጽበት ሰልበጣ ስለ ዝኾነ ንዝኾነ ሰብ መግለፂ እውን ስለ ዘየድልዮ ኪንኡ ክንጥምት ክንክእል ኣለና እዝን ከምዚታትን መግለፂታት ሻቁሎት ክፈጥረልና ይብሉን ስክፍታ ክህልወና ይብሉን እዚ ከምዚ ኢሉ እንዳሃለዎ እውን ናብ ኩሉ ሰብ ክባጻሕ ሼር ክንገብሮ ዘለና እዋናዊ ሓበሬታ ናባኹም ከብል ኣብ ኢትዮጵያ ህዝቢ በኣልማማ ይግፈፍ ኣሎ ካብ ኢትዮጵያ ወላይታ ዝመጸ ጸብጻብ ከም ዘመልከቶ ተምሃሮ ካብ ኣብያተ ቤት ትምህርቲ ብፖሊስ ተጠርኒፎም ናብ ብልጽግና ፓርቲ መረጻ ካርድ ንኽቕበሉ ንምግዳድ ይግፈፉ ከም ዘለዉ ይሕብር ኣሎ ኣብ ከተማ ቦዲቲ ኣብ ውሽጢ ዞባ ወላይታ ተመሳሳሊ ፍጻሜታት ይርአ ኣሎ ተምሃሮን መንእሰያትን እቲ ከባቢ ብጸቕጢ ካርድ ምርጫ ክወስዱ ይግደዱ ኣለዉ እዚ ምዕባለታት እዚ ዝርአ ዘሎ ብዙሓት ዜጋታት ድሮ ምስቲ ዝውስኽ ዘሎ ዋጋ መነባብሮ ከቢድ ቃልሲ የካይዱ ብምህላዎም ነቲ ኣብቲ ዞባ ዘሎ ወጥሪ ዝያዳ የጋድዱ ኣሎ
ናብ ኣዝዩ ዝሕዝን ዜና እውን ከብለኩም ኣብ ክልል ኢትዮጵያ ኣብ ወረዳ ጽምብላ ጓል 7 ዓመት ዓሚጻ ኣብ ወረዳ ጽምብላ ጣብያ ሶምቦናቆ ሓንቲ ንጽህቲ ጓል 7 ዓመት ህፃን ናይ ዓመጽ ግዳይ ኮይና ከምዚ ኣብዚ ቪድዮ ንሪኦ ዘለና እቲ ገበነኛ ሕጂ ኣብ ትሕቲ ቁጽጥር ፖሊስ ከም ዝርከብ ይጥቀስ እንተ እተን መጋበርያ ኤውሮጳን ኣሜሪካን ከም ኣምነስቲ ኢንተርናሽናል ተጣበቕቲ ሰብኣዊ መሰላት ውድብ ሕቡራት ሃገራት እውን ሪኤን ከም ዘይረኣያ ይሓልፉ ኣለዋ ነዚ ጉዳይ ምንጪ ናቕፋ ፕረስ ኣሜሪካ ዜጋታታ ናብ 5 ክልላት ኢትዮጵያ ከይገሹ ኣጠንቂቓ ሚኒስትር ጉዳያት ወጻኢ ኣሜሪካ ዜጋታቱ ናብ ክልላት ትግራይ ኣምሓራ ዓፋር ጋምቤላን ቤንሻንጉል ጉመዝን ከይገሹ ኣጠንቂቑ ሚኒስትር ጉዳያት ወጻኢ ኣሜሪካ ብ2 ሚያዝያ 2026 ኣብ ዘውፅኦ ዓለማዊ ኣማኻሪ ጉዕዞ ንኢትዮጵያ ብደረጃ 4 ዝፍለጥ ዝለዓለ ደረጃ ሓደጋ መገሻ ሂብዋ አዲስ አበባ በተዛማዲ ርጉ ኣብ ዝኾነሉ እዋን ኣብ ካልኦት ከባቢታት እታ ሃገር ስፍሕ ዝበለ ግርጭታትን ዕግርግርን ይቕጽል ከም ዘሎ እዩ ዝግለጽ ካብዚ ቀፂለው ናብዛ ኣዝያ መሳጢት ዝኾነት መደብ ከብለኩም ደጊመ ሰናይ ምክትታል وبحق إذا ما قد زي نحن هنزار من نحر كوينا كم مجمرتا بقر تخلنا تحيزو إذا سكحنا ما قد ينيرو أنت وانا جن سلام انقسنا حجي مبرهات تجرنا ماي تجرنا ترجع أقوى بعبي سؤال واللهم زغل زي حزب بزدول حجي أب حمق نيرو ناب صبق زخانو الوانيو حدش فترتنا تفترنا دلنا أبان بقى مستوم نزي كاب حمبرتك سابان بقى عدو جيلا عد حفران عد فلسطين بو بيلو نكتما دبارواز حوس مستنكر ترجع السرحو أولاد بروجكت عد حلو مسكورسنا كابان بقى نبعد حفرائنا توعزنا اتمجدي بتزامادي لطلاتن غولا غولنيو امونغو باب مكون عد حفران عم قطرواتات سلازركب ناي حيا لدللات ناي سرح ايو غناي تودان عبيت ماشينريتات ملو معالتي اب كبيت سرح تتصميدن صنيحنانا كاب انبا تقرا زورد ناي حيل الكتريك مسمر بماكل عد حفرا ندبوب انفتو حدا كابت قدميون دحريون زركب عندي ابحا 50 متر رحقت تتخيلو تتتعو بسلفي ناب عدي فلسطي عطو اب حدا بوتاتات كا ات مسمر بمخنيات مونغوزن عدتات زلو رباطات ገፊሕ ጋግ ስለ ዘሎ እቲ ብሕጅዝ ዝርጋሕ ገመድ ኤሌክትሪክ ተንሰላልዩ ክውጠርዩ እቲ ቦታ ጃዕከረዋይን ጽንጽሕለን ዝበዝሖ ተሪር መሬት እዩ نحن እቲ ከባቢና ብኩሉ ብከም ዝበልኩኻ ብዲጋ ብጽርግያ ሕጂውን ትፓሎታት ብናይ ኤሌክትሪክን ክንሰሕብ እቲ መንግስቲ እቲ ዝግበር እቲ ቀዳማይ ደረጃ ተበጊስና ያለና እዚ ከዓ ካብ ባንቦቆ ክሳብ ጳንጸላ ድበሃል ኣብዚ ናይ ሰፋ እዚ እቲ መስመር ተዘርጊሕሎ ትፓሎታት ማለት እዩ ካብ ዓዲ ሕፈራ ናብ ዓዲ ፈለስቲ ክንበጽሕ 10 ደቂቕ ጥራይ ወሲዱልና ዓዲ ፈለስቲ ሓውሲ ከተማያ ካብ ቅርዓት ዓዲ ንየማን ዝመልእ ወረዳ ሰፍኣ ዘገልግል ናይ ማእከላይ ደረጃ ቤት ምርቲ ይርከብ ምህሮብ ምኽንያት ዕረፍቲ ስለ ዝተዓጽወ ተምሃሮን መምሃራንን ኣይጸንሑናን ናይ ማእከላይ ደረጃ ቤት ምርቲ ምህላው ንነበርቲ መላእ ወረዳ ሰፍኣ ዓቢ ፍታሕ እዩ እቲ መጀመርያ ንወዲ ሰብ መባእታዊ መግለጽ ይኸውን ተዳ ኮይኑ ትምህርቲ ቅድም ንድዋርባ ኢና ንሰድድ ነርና ደቅና ከሻምናይ ነይሩ ጀነራል ተፈቲኖም ይኸዲኦም ነይሮም ኣብዚ ግዜ እዚ ግን ስጋ 11 ኣለና ብዛዕዲ ካብዚ አንሳዋ ኸድልና ደቅናዊ ናብ ኢድና ትምህርትዊን ናይ በሐቂ ትጽቡቕ ኢና ዘለና ማለት እዩ ኣብ ማእከል ምንሕዳር ጉይላ ሕፈራ ኣብ ማእከል ዓዲ ጉይላ ንዓዲ ሕፈራ ንባንብቆ ንዓዲ ጉይላ እቲ ምእኽል ቤት ትምህርቲ ኣብ 97 መባእታዊ ቤት ትምህርቲ ሰሪሓ ጉቡእ ኣገልግሎታት ትህብ ኣላ ብተወሳኺ እንተኮይኑውን ኣብ ባንብቆ እውን ህፃውንቲ ቆልዑ ኣብ ዓዲ ጉይላ ክመፁ ዘይክእሉ ህፃውንቲ ስለ ዘለውና ተባሂሉ ኣብ ዓዲ ባንብቆ ከዓ ናይ ሳልሳይ ክፍሊ ደረጃ ትምህርቲ ዝሓዙ ቆልዑ ካብ ቤት ትምህርቲ ተኸፊቱ ቤት ትምህርቲ ክልተ መባእታዊ ቤት ትምህርቲ ኣለዋና ሓንቲ ኣብ ዓዲ ጉይላ ኣለዋና ማለት እዩ እዚኦም ኣስታት 500 ይኹኑ ተምሃሮ ኣለውና መባእታ ካብ ቀዳማይ ክሳብ ሓሙሻይ ማለት እዩ ኣብ ባንብቆ እውን ክሳብ ሳልሳይ ተፈቒድና ኣሎ ብዝኽልተ ዓመት እዚ ክሳብ ሳልሳይ ክፍሊ ተፈቒድና ኣሎ ገና እውን ናብ ሓሙሻይ ድዲበሉ ከምቲ ምዕባለ ናይቶም ተምሃሮ እንዳቐጸለ ዝኸይድ ስለ ዝኾነ እሱ እውን ኣብቲ ናይ ባንብቆ እውን ተፈቒድና ኣሎ ክሳብ ሳልሳይ ማለት እዩ ኣብዚ ምናልባት መምሃራን ኣለውና ኩላት ተምሃሮ እውን ኣለዉ እቲ መባእታ ቤት ትምህርቲ ኢና ቁሩብ
استايز قبردالنا بترعنا لنا قرب تمناي بامبقو نعد فلستي تخيد له معكلا درجة أب عد فلست زركب أقولقلوت عنا زهب كلينيك أب رئيستن هزب زهبو سفي حكمنا ورديت بفلاي ندك أنستيو كاب قد محرسي زلو كلتا ورحملو زدلك تتلين كنكنن كرخبا مأنتي أب تحت حكمنا كم تسأنحا يقبر إذا مدبرت عنا نشوعات صفاء تقلقل نشوعات صفاء تقلقل تتهبو أقولقلوت كا كم كنكن حرسي كم أنت مع الاستحمومات نفس الصارات كتابات حكمنا أنا تزعبي كمان هنا حق خطرية كم مجمرت كمان ناس نتكتبتن حكمنا بالطعم يصبغ حكمنا أنا خمن دجنا يعريم تعريو بمنقص درجة تعريو كم يزبل حكمنا تسرح لنا تنايك قدم زنبروين ناي محرستي تباهيلو حجب زغزيازي تسقينو بمن نؤزباناوين بحقي وحقيزنا نؤزباناوين تسقينو كاب صفاء ملئتي مسئين تنطنسات او عرفا او وانا حسن كاني كم تنايك قدم موتيله ناي حصانوين ناي بحقي نحنا كمسجن زغبانا بالطعم صبغينا زلنا لك عب كتما خن زلنا بحصير حكمنا ابعد فلسطي زلو ماكلاي حكمنا لنا زي تاشمو بزخونه جن تي راح اقول له اقار حخيم كام نو سكر عدلو بزياده كل مدهاني دحازه ابامبو مسترحق ترايب قداي طعنا يقدم نسرع قدامنت كاني انه اب حكمنا عد فلس زلنا ناي محدار كبابنا يصفى مالتيو انه بعد فلسي امبولانس وهيبنا له حراسات كابس سكيبنا نعد قبراي نبصحن امنقو خندي شجر بخندي اويات دبصح زنبره امبولانس وهيبنا اب نفس وكف غزا مصيا امبولانس نفس صراتن دحرسان دحرسان تباصحلنا الله هو زي صرغيا خاب تخفت بطعمي صبق اغلغلتي زركب دلو كم توسخ نزي تكالطعناون حاجز كم امبولانس تغيرهالنا بطعمي صبق اغلغلتي زركب دلو حج أقوان حرسي أقوان تنسي كبيد مساقرو كبيد شجر سلن ركب نبرنا حجي أمبولانس أما خل عد فلس خوفيلا حكومات ناخن حراسات ناخن نفس الصرات ناخن كالتفاء ناب حكمنا تبصح لنا بزيادة انت يقبل أنا حجي منقسنا بالسرعة حقي منقسنا بالسرعة ممرعي مسأبي نفس الصرات زبال قاعد عد بس تخيلو نفس الصرات ناكرتو ورحز أكل أو كوفك بلا خلالو انتباهيلو أو خوفيلا كنكن تجرلن أو وان حس زخونة أجمع زجات من نخا يلن مناسو سلام مسأبي حراسات تجبر يسيج دكان تخد صبون ديو أنا حجنو عليك كما يلو المسير أمزعش كلن عدتات بفلايكا عدو جيلا أبريق استدكونت بمخانا ناي ستة ماي شجرات نيروانيو عدتات نساعتات نابروبات وقعي زنين ماي زوردان نيرن أبزق زي زقن مسمر ماي عم نفس وكف عدقاتيو رهيوانا اللو أبزنا عد حفرة سجيرنا أما شنباب بدبها البوتا إناس كابز عد فلسط خيدنا نستنيرنا بزوين ما يتمن دبها الله بزي نما يتمن كيدنا خان نستنيرنا دروتنا من قصة قداي كله استياب بلقن أبز ما أخل عدي أبز اللو زي نقطة تغيرو أو نستل لنا مالتي نو صوري ماي وحسنت ماي ونابز خبابي أصاب بمخانو أبزناي من محدار كبابو جيل حفرة ناي عد حفرة بوتا بتبو نابل على عدو جيل وسيو اندقنا خوخان نخلت عد خدركم ناي بامبقون توهاي بنا الله أز خبابينا ما ينسيت نبحكي نقدر يوزع أجمع كاشجري كميت ماي بيجري سبت قامات عيو بيجري خبت قامات عيو نخصتي أسر قاري بيجاكو جين ما يصير زي بنا كيف تنانستني أنا أكبد حمامن وقساونو نعتني بمنسر أنا تنسينا حجي نعون مفواس تباهيلو أبان بقى وسنوس استحلوا عبدي قات سريحو صوري ما يالله أما محدار قيل حفرة أو عد قيل عد حفرة كأ إنه لنا عين مسكر الزباس كازينه هلا حجي بروجكتي ماي زوادوب توهيبنا تبوتات كابين أبين عمي أديتاتنا خبزي حدا مترو عمقت 5 قنقو نحدا سبت واهيبو إذن أديتات زياتن فيرن
نزخل ولا خشودة ولا خاخويتن ببكرة عسرت شيء غرشين حنت ساعة تباهيلا بعمرنا خن كفلو سلزي قلبتنا نوف تباهيل زينان دك أنستيو أبربعة مع تودينا كم جشنا كنملس كلنا بامبوكو تقالينا نبتا وشت كلتا عمس استزازمن استمرغن ديغا بامبوكو الله جسنا ديغا بامبوكو وشت كلتا عمت بناي منغستن حزبن كبير وصان صعرن زتسرحه ديغايو قرب صريس ستماي حصرتات نيرنايو نز كل زنبرنا صقماتن شجراتن نختوجد تباهلو ديغازيا كم عباي هياب قص برخت توهيبنا بمنغستنا بقبو إذا ديغازيا نسرح طراي زيكونه بزوح اوشتنا زنبرنا ينابرا قطبا دخمت اما عبيلا كم اون بمايم بخالئن بتن شجره زنبرنا نخلو الرغاغيا اتي ندليو محبراو نابرا نبزع عمتات جهوتا تحيزنا يصنحنا مسورهوت امصياتلنا زعبا زديغا زد فطرو انهله سولار تتخيلنا ني قدامنان ني لمعتنان تتخيل له نحنا سلام منغستنا ادخل صرقيا بزي مصيد له سلام منغستنا كله قرب لشخون تقريبنا لهم مني منغستنا هاجرنا سلام قملنا نحنا زادغازيا مسرت معبالنا منشي معبالنا انا كبلا زخيل دقاقيمه مسرت معبالنا منشي معبالنا منشي رهوانا مخانا بزي نعزب أبزي بإجرنا بزي تساخيمنا تحناقتنا عداقا ديو قبر ديو دخونا دبتصح ديو أسمرا نوعدنيرنا بإجرنا خيدنا حمبرتي ماكينا نسكال مليسنا مشت درقف قف ندالنا بإجرنا نقزانا نملس نيرنا حجيقن كومو السطريفو كلو سالا منقسنا ترقياس لزرقمنا عب سمرا بتحنا دينا عب حمبرتنا بتحنا دينا أسويزانا حجنا دينا بإجرنا نخد النبرنا تريفو بماكينا بعصر ترقيق قزانا نملس هلنا مجمريا منقستنا ديكا سريحلنا خاوت صرقانا تصريقو مبرهاتون حجي زرقحلنا له بالتات تتخيلو له تجميرو صقماتا زعد بزح نيرنا حجي كن منقستنا قال حتى مسقبرلنا حكمنانا بامبلانسنا غيرنا نمالالس حراسات كينا بامبلانس نغزانا حكمنا نمالالس ولعت حميمنا قومو صبي حراسات ونعد فلست حكمنا نتقم علينا نحنا كل رهينا حجي ولا حد ترفنا يبلنا نحنا كل نجر منقستنا اقنيلنا منقستنا اقسنا اللمبر ترف يلن رينا صبوق تفاتيحي وشجرنا ولا دقنا تمهرون عاد حمبرتي يوم كوفي لهم جزا خرايا محيزهم أب ورحي أب خلتقنا يوم نمصون يرم دقنا بسنكي موقعزيان سرقان بزي مهلاو حجيقن إذا سرقا إذا تطح سرقا إذا سلام انقستنا ترخي بدولة سرقا بشكل تاقيرم بصيحم تماهيرم ما ينفع دولة تماهير مصر حمبرت دولة تماهير مصر ريهنا تزنبرت أقمنا تفاتيحو أفنج أسمرة خلنا إيه نحنا أب عصو صندوق صنحنا سالا بوها صبو الله بلو صبو الله كساب بخالق فيديو زملسكم تطعمو سسناي تطعمو دقريمي نعصبات ودقت ودقنيت نهاغراو خبرات زل علماو زخرن سماعتاترا وترو عوت نحفاش فلفل تي في